فلوقات سياحية لمدة مهله من الزمن، يعني خل اصور لنفسي. يعني كان ال purpose او الداعي من فتح القناة انه اصور vlogs وما ادري ايش، بس قلبت كلها سياحيه. شو اسوي والله، حتى ارضيكم، كلها على مدى ارضيكم. المهم نبدا vlog اليوم، يلا. طبعا انا سبحت هسه، فقلت الا اصور نفسي من قد ما فرحان. اخر مرة سبحت فيها براس السنه، فقلت لازم اصور هاي ال moment. وحتى شعري اللي هسه اي بهذل شوي، وانا يلا شوي عشان اصور لكم اياه. خل اشوفكم مقر عملي او مقر دراستي ايش قد مرتب. يعني من قد ما مرتب، اني تدرون صار اسبوع عندي امتحانات، فصار اسبوع دا اقرا، من قد ما مرتب يفتح النفس، full فتح النفس full. طبعا I should mention او علي ان اذكر انه انا حياتي عبارة عن غرفة واحده، okay؟ يعني هي والله العظيم بيتي بيت مو ثلاث غرف، هو غرفتين وصاله، okay؟ بس هاي الصاله هسه حاليا انا بيها، مسويها فراش، مسوي كل شيء كل شيء، اكل هنا، اشرب هنا، بس الحمام تتكرمون، بس التواليت، شغلات بالتواليت، يعني ما اقدر هنا أنا. لو اقدر هم كان سويتها والله. خليني اشوفكم مكان قرايتي، هذا مكان قرايتي. شوفوا انه هذا لابتوبي، okay؟ هاي اولا. هنا عندك شده مال الاقلام صار 3 سنين ما كل ما يشتغلون يمكن. هاي الزبالة مال الجقاير اللي تكرمون ادخن، الكلينس ذاك مرطب، كلينس مرطب، وهذا شوف واحد، والثاني التك مالته ما ادري وين، ما اعرف وين. هذا عطر خطيه الا خلصان دمه. عندك التقسيم مدري ايش، الفيب لان انا هم vape، okay؟ وچيس بكليتشه، ها الكليتشه انا سويتها والله العظيم، كليتشه ام التمر. جقاير هاي وقت العوزه، انا ادخن ايسي ازرق، liquid مال فيب. عندك هنا ريموت مال التلفزيون، هنا أنا متربن دينا قاموز لان مال هذا التلفزيون، هذا التلفزيون مسوي مال انا ربطه على اللابتوب بهذا الكيبل واشتغل على التلفزيون، عود programmer وكذا وامور. هاي مال كاميرا، هاي فيب ثانية، مرطب، تليفون عاطل زين بيها ركسونه، حرفيا كل شيء هنا. نظارات، على فكرة انا قمت البس نظارات ترى، هاي الدرجة نص بنص، okay؟ شفقة هناك وكلينس وامور واشياء لعبه نفس محفظتي والخاولي او المنشف مال الوجه هنا مخليها، وكل شوية هي بمكان حرفيا. وهذا كرسي، هذا ارتب شيء عندي بالبيت للاسف. مرات اجي اقعد هنا بالقاع، فمخلي هاي البطانيه وهاي المخدة نتكي عليهم نلعب ببجي. وهنا أنا اشحن تليفوناتي، عندي هذا التليفون وهذا ال eight، وعندي هاي البطة. مرحبا بطبوط، السلام عليكم. اموت عليها هاي. حتى عندها اسم بس ما اقول لكم اسمها هسه. وهاي مال ال vape، ال vape اللي هي السيجارة الالكترونية هاي اللي تخلون بها ال liquid او المعسل يعني، okay؟ بطل مي هنا وقت هذا لا، هذا الجديد البارحة جبته، انا كل يوم اجيب بطل مي اشرب منه قبل ما انام. بعد راح افاجئكم بشغلات تلعبكم انتم، انا مرتب وامور. ها عندي فلاش هنا، هذا على مود شنو؟ على مود يطلع. شوف هسه وجهي بليل فلاش هيجي، okay؟ مو واضح ابدا صح؟ اسمعوا هسه شلون صار؟ نور الايمان يلمع في وجهك ما شاء الله. عندكم على القناة هنا، شوف ايش عندكم. عندك بيجامه صار لها اسبوعين هنا نظيفة طبعا كل شيء ما بيها. هذا كلينكس مستعمل بس كان بجيبي، يعني مو مستعمل بخشمي لا. hard مال كمبيوتر، لابتوب ثاني، وعلج. علج انا ما اعلج اصلا، فعلى الزبالة حبيبي، يعني هذا مال صديقي مو اني. جواريب ما ادري جابها هنا. هذا case مال جنطه خاف تمطر. هاي جنطتي المتواضعة، طبعا جنطتي ماكو منها على فكرة، وين لو تقلبوها الدنيا ماكو، لان custom made يعني عمل خاص. هذا project مال بداية ال semester كنت ادور عليه. ها شوفوا هاي برنامج، وهاي عودان مصممها وهيك، يعني هاي موقع. عندك هنا هسه لقيت خشبه، هاي ما ادري ماليش، الموقع ما اعرف. شاحنة ومخدات اثنين هنا اكو. ماما اذا تشوفين، يعني عندي امتحانات فما اقدر ارتبها. هذا تتذكرون هذا شرحت لكم عنه، ما ادري شفتم فيديوهات السابقة، بس هذا مال الباصات، انا ما استعمله مالتي خالص. انا هذا الكارت مالتي مال الطلاب، ما اشوفكم معلوماتي ما اقدر، مال الطلاب هذا. okay ما يريد يصير ال focus عليها، okay. وهاي كانت جولة تعريفية بمقر العمل مالتي، يعني هي هاي الصالة مالتي وغرفة النوم وغرفة الجلوس وغرفة العمل أيضا والدراسة وكل شيء. حتى أصدقائي يجون هنا هم هنا، ما حد هنا، يعني هنا خي ما حد عندنا يطلع برا. هسه شنو لازم نسوي؟ ها اسوي شعري، okay نسيت اسوي شعري. اصلا اني مستوى يعني لازم اشتغل محل حلاقه، خرب عرضك انا شلون مرتب. شنو اني؟ مستحيل مستحيل، شنو هالفن هذا بالشعر؟ با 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 با. شفت حركة ايدي بالشسوار؟ كلش ما اخذ على الشسوار، لان من انا صغير اشسور شعري، حتى كنت اشسور شعري ابويا، اشسور شعري ولا ابويا اقرع اصلع. العمارة كلها سمعت، خلص. لك يا بابا اصلع، انا عندي شعر. شوف لو هم جاني الدور الصلع يعني من كلها فرقه، كان لهنا الشعر الله وكيلكم. كان انت تدري لو ما تدري انه قاعد تشوف، انت قاعد تباوع على واحد نص ثلاث ارباع مهندس، يعني مهندس كمبيوتر. طبعا هاي واجهة كمبيوتر المتواضعة، كل واحد يقول لك ان المخربطين دائما اذكياء، فشوفهم full خربطة. هسه احنا قاعد ندرس هندسة كمبيوتر يا المسؤولين يا عمي. هسه اني والصحة وال biological وال chemical risk، يعني المخاطرة الكيمياء، انا شو علي بالكيميائية؟ انا اقعد ورا لابتوب، انا شغلي يعني حتى من اشتغل كموظف راح اقعد ورا لابتوب، okay، واشتغل يعني كل شيء اسويه ورا اللابتوب. يعني هاي المخاطر الكيميائية والفيزيائية السيكولوجيه والنفسيه، انا شو علي؟ انا شنو شو علي انا يعني؟ ليش تعلمونا اياها بس تزيدونا مواد؟ صعبة صعبة. نصيحة، من تفوت على جامعه خاصة اختار وحده انه تقدم منح وتقدم كل شيء للطالب، ليش؟ لان ذني الجامعات ما يديرون بال للفلوس، يديرون بال للطالب، والله العظيم. احنا جامعتنا لا تدير بال للفلوس، فيرسبوك باي شيء عن مده عيد. تسالوني عن هواياتي، انا هواياتي ركوب الخيل والرمايه والسباحه والتامل وشرب القهوة. تدرون بس لا والله جديات جديات، انا من زمان كان ببالي يعني اسوي القناة هيك محتوى، يعني هيك يومياتي ما ادري شنو، اشارككم شغلات، مثلا اروح اجي يوميا اطلع اشوفكم القعدة ويا اصدقائي شلون نحكي، شو نسوي، شو ندرس، هاي سوالفنا مواضيعنا. بس شنو انقلبت سياحيا، نزلت كم فيديو سياحي بالبداية والعالم حبتها، فالعالم قامت تجيب عالم، فالجو يعني يتابعوني انه كلهم متابعيني على اساس السياحة، خير منا شعري ما يطلع بالتلفزيون، فالعالم قامت تتابعني على مود السياحة، يعني تنتظر مني فيديوهات سياحية. راح انزل فيديوهات سياحية، بس هاي الفيديوهات ال vlogs اليوميات حصريا، vlogs مو blog، ذاك اللي يسموه blog يعني تقرير، vlog يعني يوميات. راح انزل vlogs يعني يومياتي، وراح اخليها playlist او قائمة تشغيل اخرى، والسياحيه راح اخليها قائمة تشغيل اخرى، حتى شنو اللي يدور سياحة راح انشر له، يعني راح انشر لكم انا كل اسبوع ان شاء الله، لان هم يراد لها طالعه وتعب وما ادري ايش ومزاج حلو هم يعني على مود اشرحه. هاي شغله ثانية، انه انا عايش وحدي، فلا تنتظرون مثلا اسوي فعاليات ويا احد، لان انا لا عندي يعني ناس قريبين مني كلش انه مشاركيني بالبيت او هاي، ولا احد وياي ساكن، ولا عندي صديق قريب ساكن مني، فهاي الطلعات ويا اصدقاء وما ادري شنو شوية راح تصير قليله. I'm sorry but اكتبوا بيا يا اخي، اكتب ما تنملوا عينكم يا اخي، املوها لعينكم بيا. شوفوا الحلقة عشان جمال، اسمر ولحيه وطويل، تراني طويل، هاك شوف شوف طولني، يعني الكاميرا ايدي ما توصل على راسي، يعني طويلة. قبل ما اختم اريد اشوفكم شكلي بالنظارات ورا ما انعميت من الدراسة، نعتذر من اللعب، هيك صار شكلي. نظارات مستوحاة من شخصية البروفيسور هذا اللي بمسلسل لا كاسا دي بابيل، اذا ما تعرفوه فدوروا اسمه وشوفوه، واسمه لا كاسا دي بابيل. البروفيسور انه هو شخص ذكي وقائد عصابة وهاي، فعلى اساس انا قائد عصابة وذكي وامور، اختاريت هذا ال style. okay يا اهلي شوفها عباله مال زينة، بس هي مو مال زينة، يعني مال اكسسوار، بس مو اكسسوار والله مال نظر، والله العظيم. هاك شوف يعني والله مال نظر، شوف ها شوف الفرق مال نظر، والله ايش فيكم. هواي ناس عبالهم انه اليوتيوب يفوت لنا فلوس، احنا شوف احنا كعراقيين ما يدخل لنا فلوس اليوتيوب، ليش؟ لان اكو شيء اسمه CPM، هذا ال CPM يكون قليل كلش، ال CPM انه هو يعني قد فلوس تفوت لك من كل اعلان يطلع، يعني 0.4 صفارة سنت يعني على كل ما ادري ايش قد، فعلى المليون مشاهده يمكن احصل $2، هذا كل ما احصل عليه. okay فلا تتخيلون انه مثلا حياتنا رغد وعيشه وسفر ما شنو، دا تشوفوهم دا يشتغلون غير شيء، دا يشتغلون اعلانات، دا تشوفوهم يسافرون يطلعون، هذول اعلانات، هذول شنو انه مثلا عندهم متابعين هواية كلش بالملايين، يدزون عليهم فندق بكذا دولة، السفرة الروحه رجع على حساب الفندق ذاك، والاكل والشرب ما ادري شنو كل شيء على حساب الفندق، لهذا تشوفه ينشر عن الفندق ويحكي لكم عن الفندق ما شنو هو اعلان، okay فلهذا يسافرون. انا بعد ما اوصل هالمرحلة، على ما اوصل اقعد اتكبر عليكم. ايش قد حكيت؟ شوفوا انا من انطلق بشيء احب احكي هواي، ومن اتونس بشيء احكي بسرعة، ولهذا تشوفوني دا احكي بسرعة ومتحمس. يلا ان شاء الله عجبكم هذا ال vlog، و خلوا تعليقات هيك تشجعوني على هاي السالفة، لان انا احبها والله جديات، انا عاجبني هيك من البداية، يعني شجعوني على اساس انا خطيه وهاي، شجعوني على هيك vlogs، وان شاء الله انشر لكم هواية. اذا حبيتوا هيك نوع من الفيديوهات فعندي استعداد انشر يوميا، عندي استعداد انشر يوميا، لان حرفيا دا اشوفكم كل شيء دا اسويه، فاقدر اصور كل شيء دا اسويه، مو الا بالبيت. يعني اليوم بالبيت لان عندي قرايه، وهم الوقت متاخر، هسه دا اسجل الساعة 12 بالليل، فوين اطلع والدنيا برد ولكم برد، يعني هيك اسطنبول ما يريد يجي الصيف ولكم برد مخيف. المهم اذا ما مشترك في القناة واذا اول مرة تشوف هاي القناة فال subscribe جوا، hit the subscribe button شلون بالانجليزي، وشغله الجرس لان على مود تجيك الاشعارات، ومن انشر شيء يجيك اشعار، لان اذا ما شغلت الجرس شو يسموه ما راح تدري انه انا نشرت. وانا خطيه والله العظيم، يعني اريدك تشوفني يا خيي وتشجعني، واريدك تشوفني وتشجعني وتحكي وياي وتصير صديقي. وهذا الانستغرام مالتي، تقدر تضيفني على الانستغرام مالتي، والله عندي الانستغرام خيي. والى هنا وتنتهي عشرتكم كلش حلوة. عاد اقول لكم bye bye هسه، يعني bye bye خي، اشوفكم بخير. تونس، ابتسم يا ولد، الحياة يومين وتخلص والله، تونس اسم الله، الله يطول بعمركم، يعني bye bye.